دابا نوريها لهم. هذا راه sac Primark الخوت. دابا خدات من عندنا ثاني sac، ياك؟ ثاني sac. ثاني sac Primark. بلاتي، ثالث sac. ثالث sac. لا، بالصحة والسلامة ان شاء الله. الله يكبر بك. كي جاك؟ زوين؟ اه، زوين. ايوا بالصحة والراحة. حاجة من عندك راه تكون زوينه. الله يحفظك. صباح الخير خوت، صباح النور. j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. قول لي اسامه، فين غبرتي علينا عاوتاني؟ ديما كدوز période كنغبر فيها وترجع. انا رجعت عاوتاني خوت. اليوم نهار spécial ان شاء الله. غادي نحط لكم هذا الفيديو هذا باش تعرفوا السلعة اللي كنبيع في les montres، les bijoux، l'acier inoxydable، وحتى في السيكان Primark. غادي ندي انا les clients، انا بالضبط اللي غادي ندي les clients les montres، وغنشوفوا ال réaction ديالهم وغيعطيونا رايهم في les montres وحتى السيكان Primark. خليكم مع الفيديو. السلام عليكم خوت. هبه جات عندنا، خدات من عندنا هاد ال pack ديال Van Cleef. بالصحة والراحة لاله. كي جاك ال pack؟ شوفي. زوين. خدات من عندنا Yves Saint Laurent. جبت لك qualité الواعره. شوفي، تبارك الله، design. كي جات؟ كنثق فيك. كتثقي فيا، ياك؟ كنثق. لا، واش كتثقي فيا ولا كتثقي في page غومير؟ جوج. جوج. الله يحفظك، الصحة والراحة لاله، الله يدخلها لك الصحة والسلامه، شكرا. السلام عليكم. السلام عليكم، كي دايره؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك. نوريك ensemble اللي خديتي. بعدا اختاريتي بلاصة tranquille. اه. نوريها لهم. خدات من عندنا هاد ال ensemble. بالصحة والراحة لاله، الله يدخل عليك الصحة والسلامة ان شاء الله. الله يكبر بك. كي جاك؟ زوين؟ اه، زوين. ايوا بالصحة والراحة حاجة من لاله. عندك راه تكون زوينه. الله يحفظك ليا. خصاتك اي حاجة مرحبا لاله. الله يكبر. الله يسخر الامور. Je le savais très bien. Je le savais. Mais je ne sais plus rien. السلام عليكم، كي دايره؟ بخير؟ شي مزيان؟ الله يحفظك. صور فيديو. نصور فيديو كما غنبينك شكون هانيه. هاكا لاله، شوفي la commande ديالك. بعدا نوريها لهم. هذا راه sac Primark الخوت. هاكا لاله، شوفي la commande وقول لي رايك. انا ما بقيتش نحتاج نهضر حيت عارف qualité اللي كنبيعها. وشكرا لكاع الناس اللي كيثيقوا فيا، منهم سناء. سناء راه واصل 20 commandes، تبارك الله، surtout في les bijoux. دابا خدات من عندنا ثاني sac، ياك؟ ثاني sac. ثاني sac Primark. بلاتي، ثالث sac. ثالث sac، ثالث sac Primark، تبارك الله. لا، كانت زوينه. زوينة، ياك؟ حتى من جهة السلسلة وداك الشيء، تبارك الله. صحة وراحة لاله، يدخل عليك حاجة اللي الصحة والسلامة ان شاء الله. شكرا. magnifique. ديما. الخوت، اللي بغى شي حاجة يكوموندي، ها هي النمرة وها هو انستغرام ديالي. خلي لي غير message privé، راه غادي نصيفط لكم les prix. هاد القضية هي ضرباني sac Primark اللي كنت بعت لها. توريه اليوم سناء. ايه، شوية خليه دار على خاطر، ماشي مشكل. ها هو قرب هنا، شفتوه؟ sac Primark واعر. When غنصور راه ما غنبينكش. كان لا تاكدوا من la commande. بالصحة والراحه، بعدا الله يدخلها عليك بالصحة والسلامة ان شاء الله. دوات معاك البنت ياك؟ انا بنتي ما ليا والو هادشي. عرفت عرفت، عزيز على les bijoux. اه. مرحبا لالا، لا خصاتك شي حاجة كنجيبو حتى سي كان Primark نص مليون زوينين، كنجيبو بيجامات صنادل. Page عندها، قول لها تصيفطها لك. 100 درهم لالا. شكرا. مرحبا لالا، بالصحة والراحه، الله يدخل عليك بالصحة والسلامة ان شاء الله. Say you love me. Concentrate. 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 راه بخير، شي مزيان. خليه دابا. صافي. يا خلينا الكاميرا متفرج ما نديركش. مرحبا. سوا بغيتي تبان سوا لا. لا لا، بغيت الله يسلمك. نديرلك شكون اسمك الله. عبد المنعم. اسامه، نتشرفوا. الله يخليك، شرف ليا. 150. شكرا، الله يسخر. شكرا خويا اسامه، الله مرحبا. يكبر بك، الله يحفظك. خوت، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش ديروا واحد like، واحد abonné، شي commentaire زوين بحالكم. ولا بغيتو نبقى ندير لكم بحال هاد الفيديوهات، تما عليكم غير تخلوا لي في les commentaires: اسامة دير لينا هاد les vidéos ولا des challenges اخرين.